يلحاذفنه الدم للركاب يصير واخذها منه. الله. يقول له هذا الدم للركاب يصير، متعجب بهاي بالدم المشى المشحوف، متعني الهواي واخذها منه. الله. ما ذول اخوان. اي. كمل. ايش رد عليه هو؟ رد عليه ذاك اخوه قال له الدم للركاب يصير، متعجب بهاي لكسر التابوت واكل لحميت. يقول له ذاك تكسر التابوت واخذها منه، ويقول تكسر التابوت، افرز اللحم اقرط بالعظام واخذها منه. الله. اخوهم الصغير خذاها. والله. اسمع هاي. التم له عودان، التم له عودان، واقف واحييك. الله. يا بالقبر ضحيت، كان بيش اجازيك. الله. يعني صاحبته ضحت بالقبر على موده، كان بيش يعني اجازيك. ماتت، هي ماتت اي ضحت بالقبر. يسلب هالطرثوث. بس نطرت يا هشام. هاي من كنت صغيرة. بعد عندك بعد؟ بعد ما عندي. هذا حافظ من كنت انا اصدقائي جودة وما ادري هذول. نعم. كنا نوقف نشعر انا وجودة صديقي حسين علي.